عسلامة. هاك مرحبا. سلام. حصلت عليه اوكي. الو وين محمد؟ الو نجم تجي توا؟ خلينا نصوروا. قلنا هاتوا التليفون. هاتوا هاتوا يا شفتي هاتوا. اتصال. هاتوا خلينا نكلموا على التليفون. عمل مراقبة اقتصادية والأمن معنا في الكلام وفي الحال بتاعي. حابين نحكيو معاك شوية، فهمت؟ بعثنا هو أعطينا هويتك على شوية سي نتعرفوا عليك. سي حمزة، أو ألو عسلامة سيدي. تنجمش تصور هنا تبعث لنا بالله سي محمد الهوية من غير ما تبعث تمل نتاع بوك. أبعث للطفل اللي نستنى فيك يعيشك. أخت أخت باش نبعث لك بطاقة تعريف على الأنصار عشان تيامين معاك الأنصار. ما تخافش نبعثها تو. كالعادة مازلنا جولتنا متواصلة في سكرة. توا دخلنا في قلم آخر café restaurant هكا. اي مطعم ومقهى فرد وقت salon de thé. حبينا نشوفوا فاش يطيب بالضبط. شفنا ال carte menu، يعمل اكلات معناتها، يعمل سباجيتي، يعمل مقرونه، يعمل des plats. حبينا كيف كيف نشوفوا مصدر المواد الاولية اللي يخدم بها يعني في ال restaurant. Bon كيف كيف صاحب المحل مش موجود. دخلنا للكوجينه شفناها. دخلنا للكوجينه شفنا فما دجاج، فما les escalopes، فما الفارينه، فما الطماطم، فما العظم. هذه à part اللي يستعمل فيه في القهوة اللي هي كما قلنا قبيلك حبوب القهوة هذيك بوكيلو والسكر المظروفات. نحبوا نشوفوا ديما فواتير الشراء نتاعهم مين قاعد يقضي منهم. صاحب المحل مش موجود. مش موجود، اتصلنا به هاتفيا باش يدلينا تو بهويته عن طريق القائمة بالبيع هذايا باش نكملوا الاجراءات معاه. المخالفات المسجلة لهنا توا pour le moment عندنا ما استظهرناش بالفاتورات، normalement عنده عدم استظهار بالفواتير الشراء. بالنسبة للاسعار حاط عنده carte menu موجود فيها الاسعار نتاع المشروبات ونتاع الاكلات اللي قدم فيها. Sinon عنده كان توا عدم الاستظهار بفواتير الشراء. بالنسبة للنوعيه هذه من المحلات الاسعار معناتها الاسعار حره، فما marge نتاع ربح؟ لا، اسعار كلها حره. بالنسبة للمشروبات الساخنة والمشروبات البارده، وبالنسبة للمأكولات كلها اسعار حره. اللي يهمنا هو اشهار الاسعار والفاتورات. بالضبط، هو اللي يهمنا احنا كمراقبه اقتصادية انه يصدر لنا فاتورة الشراء نتاع المواد الاولية نتاعو والاشهار الاسعار بالنسبة لل produit fini اللي يقدم فيه للمواطن. شكرا سي فتحي. في الحالة هذه شنو الاجراءات اللي نتخذوها؟ بالنسبة لنا احنا باش نعملوا مخالفة اقتصادية تتمثل في عدم استصدار فواتير شراء، باش نعملوا محضر. باش نعملوا له محضر حتى لو كان صاحب المحل ماهوش موجود؟ حتى مش موجود، لا، bien sûr، bien sûr. ما عندوش فاتورات لازم يصدر بهم على عين المكان. الفاتورات، نحاولوا نذكروا المشاهدين، الفاتورات يلزمهم يكونوا موجودين في المحل. bien sûr، نتاع القهوه، حبوب القهوه، ونتاع السكر، ال bûchettes. غياب صاحب المحل ما يعنيش غياب الفاتورات. bien sûr، bien sûr، bien sûr، normalement يكونوا موجودين. يكونوا موجودين. bon، bien sûr. باش نسمعوا بعضنا، فهمت؟ معقولة من خلال هذا بيجي. عرفتكم هذيك شنو؟ روتين داوين فماش زاد ما نريد حاجة مثل الروتين داوين ما مشى ما عنديش. هذا كلام تو، هذا كلام شنو عارفك نصير حاجة بقاو باش تسال بيه. تصرف وحدك؟ ها؟ شوف واحد في الجيران، شوف واحد من الجيران. والقهوة قداش تبيع فيها القهوة؟ القهوة قداش؟ الاكسبريس قداش؟ والكابيسام قداش؟ و direct قداش؟ 4000. حتى السوق نتاعك باش تقريبا علاش يجي هنا ويقعد يتهدر، من بعد يبقى ما عندوش فلوس. ما فيش les prix هذاك لازم يكون respecté. شوف لنا عشوائي، ما نقعدوش نستناو عشوائي. احنا توا دخلنا القهوة هكا في سكرة مازلنا. اي، مازلنا في منطقة الزويدية، دخلنا نتفقدوا في مقهى هذه صنف اول ولا salon de thé قاعد شيء. حبينا نشوفوا كيف كيف مصدر المواد الاولية اللي هي السكر، المظروفات، والقهوة هذيك الحبوب بكيلو 1 كيلو غرام. نستناو تو في صاحب المقهى باش يصدر لنا بالفواتير نتاع الشراء نتاعو. اللي لاحظناه كي دخلتوا المقهى ما لقيتوا حتى حاجة تدل على صاحبها. normalement احنا نعرفوا اللي بطاقة تعريف الجبائيه تكون معلقه في المقهى. normalement في اي محل تجاري مفتوح للعموم. تكون موجودة وظاهره للعموم. بالضبط، كيما l'affichage des prix، كيما اشهار الاسعار، كيما هو تو اشهار الاسعار فما حتى شيء، juste عنده carte menu هكا مطيشه لهنا واحدة برك. معناتها ال client كي يدخل لازم يشوف الاسعار نتاعو باش يعرف. حقه يلقى الاسعار affichées. اصلا حقه وواجب على التاجر هو بيدو باش يعلم على الاسعار نتاعو، باش يعرف est-ce que المواطن ينجم ياخذ القهوه، يقدر عليها ولا ما يقدرش عليها. معناتها هذا اللي لقيناه لهنا وهذا اللي لاحظناه. normalement هذه هي التجاوزات اللي لقيناها في المقهى. واضح، شكرا.